والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين سابق وقوسين رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولى الثقلين أبي قاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله يا مشتاقون بنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله نبي الأمي وعليه صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.